ام عبد النور واه راه طاقاوني في التيك توك، قال لك عندها قناه، شحال كانت واصله قناتها. كي قعدت نقرا ونستفسر ونحوس نفهم، je pense عندها مشاكل مع راجلها. راجلها supprimé لها القناه. القناه اذا تتهكر تقدري ترجعيها، بصح اذا حذفت القناه ما تقدريش ترجعيها، parce que علاه؟ اليوتيوب يعطيك زوج اسئله، وقيته راكي متاكده، راكي متاكده، وتكتبي ال password تاع القناه. ماهيش تهكير، ما كاش واحد داها لك وراه ينشر فيها فيديوهات خلاف ولا supprima الفيديوهات وشد القناه. تقدري تتحاوري مع اليوتيوب يرجعوها لك اذا عندك الاثباتات وال ID وال numéro تاع التليفون ولا carte nationale اللي راكي حاطتها داخل في القناه. هذه القناه راهي محذوفه، c'est-à-dire انتيا، بصح ماشي انت اللي حذفتيها، راجلك اللي نحاها لك، اللي حذفها لك، c'est-à-dire comme quoi انتيا. راك اليوتيوب ما يحوش يفهم. عاودي ديري وحده وطلعيها من جديد وصاي، والمعلومات دسيهم عندك، واللي حبيتي تدخلي دخلي modérateur، ما عندهاش الحق يتحكم في القناه complètement. راجلك كون كنتي مدخلاتو modérateur كون ما يقدرش يحذف، ما يقدر يزيد. كاع اللي دخلتهم يخدموا معايا ولا كاع اللي دخلتهم في صفحتي يخدموا معايا modérateur، ما عندهم الحق يزيدوا، ما عندهم الحق ينقصوا، ما عندهم الحق يتحكموا في القناه.